السلام عليكم خويكم. في هذا الفيديو اللي غتشوفوا فيها تمرين متعلق بدرس المستقيم في المستوى. التمرين تيقول لنا نعتبر في المستوى المنسوب الى عمل المتعامل المنظم مستقيمين دلتا و د. دير معادلتين ديكارتيتين. معادلة ديكارتية دلتا هي ناقص 4x زائد 5y ناقص 1 تساوي 0، والمعادلة الديكارتية ديال د هي 3x ناقص 2y زائد 7 تساوي 0. وعطاونا نقاط أ ناقص 2 3 و ب الحداشيات ديالها 1/2 5. السؤال الأول قال لنا بين أن الدلتا و د متقاطعان وحدد نقطة تقاطعهما. أولا خصنا نذكر خاصية بصفة عامة. عندي واحد المستقيم دلتا لي بصفة عامة الكتابة ديالو المعادلة الديكارتية ديالو هي ax زائد by زائد c كتساوي 0. وعندي مستقيم آخر مثلا d المعادلة الديكارتية ديالو a'x زائد b'y زائد c' كتساوي 0. في هاد الحالة خاصية تقول لنا دلتا يوازي d إذا فقط إذا كان ديتيرمينون المحددة ديال a b a'b' كتساوي 0، و دلتا و د متقاطعين إذا فقط إذا كان ديتيرمينون ديال a b a'b' كتخالف 0. إذا نطبق الخاصية على تمنية بين أن الدلتا و د متقاطعان. أول حاجة نجاوب على بينو أنهم نشوفو واش متقاطعين أو لا. إذا عندي المعادلة الديكارتية ديال دلتا هي ناقص 4x زائد 5y ناقص 1 كتساوي 0. دلتا المعادلة الديكارتية ديالو هي ناقص 4x زائد 5y ناقص 1 كتساوي 0. وعندي د المعادلة الديكارتية ديالو هي 3x ناقص 2y زائد 7 كتساوي 0. إذا هنايا اش غندير؟ نحسب ديتيرمينون ياك. ديتيرمينون شنو غنحط في الأول؟ غنحط a b، يعني ها a b إلا تبعنا الخاصية، وهنايا يعني a b يعني ناقص 4 5، ونحط a' b' اللي هي 3 ناقص 2. بطبيعة الحال كنهزو الإشارة ديالها. ونحسب الديتيرمينون شنو كيساوي. هي ناقص 4 في ناقص 2 ديتيرمينون ناقص 4 في ناقص 2 ناقص 5 في 3 ناقص 5 في 3 اللي كتساوي هي 8 ناقص 15 اللي كتساوي ناقص 7. ناقص 7 كيخالف 0 يعني ديتيرمينون كيخالف 0، وبالتالي فإن د و دلتا متقاطعين. عندي ديتيرمينون ديال ناقص 4 5 3 ناقص 2 تيخالف 0، ومنه دلتا و د متقاطعين. فوالا. بعد ما إننا متقاطعين خصني نحدد جي نقطة تقاطعهما. لتحديد نقطة تقاطع المستقيمين شنو تنديرو؟ بكل بساطة كنحلو النظمة اللي مكونة جمع ديال المعادلتين الديكارتيتين ديالهم بجوج. إذا نحل النظمة ناقص، نكتب المعادلة الديكارتية ديال المستقيم الأول يعني ديال دلتا ناقص 4x زائد 5y ناقص 1 كتساوي 0. المعادلة الديكارتية ديال المستقيم الثاني هي 3x ناقص 2y زائد 7 كتساوي 0. وهنا مثلا لنحدد جي نقطة تقاطع دلتا و د. باش غنحل هاد النظمة غنستعمل التأليفة الخطية. لاحظ هنايا باش يكون عندي الأعداد عددين متقابلين غادي نضرب هنا في 3 وهنا غادي نضرب في 4. إذا النظمة غتولي على الشكل
نضرب في 3 هي ناقص 12 إكس زائد 15 إكغيك ناقص 3 كتساوي 0. نضرب في 4 هي 12 إكس ناقص 8 إكغيك زائد 28 كتساوي 0. وغادي نجمع المعادلتين وبعدياتهم، يعني ناقص 12 إكس زائد 15 إكغيك ناقص 3 زائد 12 إكس ناقص 8 إكغيك زائد 28 كتساوي 0 زائد 0 هي بطبيعة الحال 0. عندنا عددين متقابلين غيمشيو. هادي 15 إكغيك ناقص 8 إكغيك اللي هي 7 إكغيك، و 28 ناقص 3 هي زائد 25 كتساوي 0. وبطبيعة الحال هادي من هاد المعادلة نقدر نخرج إكغيك بسهولة اللي كتساوي ناقص 25 على 7. فوالا إكغيك كتساوي ناقص 25 على 7. باش نلقى هاد دابا إكس غناخد إحدى المعادلتين، ناخدو الساهلة اللي هي 3 إكس نخرج إكغيك زائد 7 كتساوي 0. الوغ لدينا معادلة 3 إكس ناقص 2 إكغيك زائد 7 كتساوي 0، وعندنا إكغيك كتساوي ناقص 25 على 7. غنعوض إكغيك بالقيمة ديالها اللي لقيت. 3 إكس ناقص 2 ناقص 25 على 7 زائد 7 كتساوي 0. اش غيعطيني؟ 3 إكس ناقص 2 ناقص 25 هي زائد 50 على 7 زائد 7 غناخد المقام 7 في 7 49 هي 49 على 7 كتساوي 0. إذا كان 3 إكس زائد نجمع هنايا هي 99 على 7 كتساوي 0. ودابا بقى ليا نقدر نحل المعادلة المجهول وحيد وهو إكس. إكس تساوي نقص 99 على 7 من كلا طرفي المعادلة ونقسم على ونضرب 1 على 3، يعني في 1 على 3. إكس شنو تساوي؟ ناقص 99 على 21 ناقص 3. إكس كتساوي ناقص 33 على 7. فوالا عندي إكغيك 25 على 7 و إكس ناقص 33 على 7، وهادو هما إحداثياتي نقطة تقاطع مستقيمين دلتا و دي. إحداثياتي ولا ممكنليش إحداثياتي نقطة جي سميتها جي ياك. جي ديال الإحداثيات إكس ديالها هي ناقص 33 على 7، المفصول ديال ناقص 33 على 7 الأرتوب هو ناقص 25 على 7. ناقص 25 على 7 هي نقطة تقاطع دلتا و دي. فوالا نشوفو دابا السؤال الثاني تيقول لينا حل المعادلة الذكرية لمستقيم أ بي. النقاط عندنا هما ناقص 2 3 أ إحداثية ديال ناقص 2 3 و بي إحداثية ديالها 1 على 2 5. إذن ثانيا النقط ديالي هما أ إحداثية ديالها ناقص 2 3 و بي الإحداثية ديالها 5 على 2. ناخد الحديث معادلة ذكرية لمستقيم أ بي لأي مستقيم كيفما كان. الخاصية كتقول ليا خاصني 2 الأمور لتحديد معادلة ذكرية للمستقيم أ بي ولا مستقيم كيفما كان. خاصني 2 الأمور. أول حاجة نقطة يمر منها المستقيم، نقطة يمر منها المستقيم أولا نقطة تنتمي للمستقيم. ثاني حاجة خصنا نحتاج هي متجهة موجهة. دائما فاش نحل المعادلة الذكرية خاصني نقطة ومتجهة موجهة. بالنسبة للمستقيم ديالنا أ بي، أول حاجة أ بي بما أنه سميتو أ بي فإنه يمر من النقطة أ ولا بي. نختار هنا نقطة وحدة من النقطة أ. ثاني حاجة بما أنه مستقيم أ بي فإنه غيكون موجه بطبيعة الحال بمتجهة أ بي.
أ بي موجه بالمتجهة أ بي. عندي إحداثية نقطة أ، خاصني ندير إحداثية نقطة متجهة أ بي. ألوغ أ الجهة ديالها هي ناقص جوج تلاتة، خاصني إحداثية متجهة أ بي صافي. وباش نخدم على راحتي نجبد المعادلة ديكارتية. ألوغ أ بي واحد على جوج ناقص جوج يعني واحد على جوج زائد جوج إكغيك بي ناقص إكغيك أ. خمسة ناقص تلاتة، خمسة ناقص تلاتة. منه فإن إحداثية متجهة أ بي اش غيكون واحد على جوج يعني ربعة. خمسة على جوج، خمسة ناقص تلاتة اللي هي اثنان. راه عندي النقطة تجي عند المتجهة، منه إن أن أ بي وهو يمر من النقطة أ زائد الإحداثية ناقص جوج تلاتة موجه للمتجهة أ بي اللي هي خمسة على جوج اثنان. إذا دابا خاصني عندي قاع المعطيات باش يعني نوجد ولا نحدد المعادلة ديكارتية للمستقيم أ بي. دونك شوف الصيغة العامة. أ بي المعادلة ديكارتية ديالها تكون على شكل أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي تساوي صفر. دونك ملي غنجيب أ و بي و سي، عندي بما أن أ بي خمسة على جوج متجهة موجهة لمستقيم أ بي. إذا المتجهة الموجهة ديال المستقيم خاصها تقول لي عندي مستقيم المعادلة ديكارتية أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي، فإن المتجه الموجه ديالو الأفصل ديالها هو ناقص بي والموجب ديالها هو أ. إذا ناقص بي كتساوي خمسة على جوج و أ كتساوي اثنان. ألوغ شنو أنا باغي؟ أنا باغي بي، يعني بي كتساوي ناقص خمسة على جوج و أ كتساوي اثنان. ونرجع دابا ونكتب المعادلة ديكارتية ديالي. النقط اللي لقيت المعلومات اللي لقيت. ألوغ أ هي جوج في جوج إكس ناقص خمسة على جوج بي ناقص خمسة على جوج إكغيك زائد سي باقا ملقيتهاش كتساوي صفر. ألوغ ملي غنجيب السي غنستخدم دابا المعطى الثاني اللي هو أن أ بي يمر من نقطة ناقص جوج تلاتة. النقطة أ إحداثية ناقص جوج تلاتة تنتمي للمستقيم أ بي، يعني الإحداثية ديالها تتحقق هي المعادلة ديال المستقيم، يعني جوج في إكس يعني ناقص جوج ناقص خمسة على جوج إكغيك تلاتة زائد سي كتساوي صفر. إذا هنايا كيبقى سي هو المجهول الوحيد غنقلب عليه، يعني ناقص ربعة ناقص خمسطاش على جوج زائد سي كتساوي صفر، يعني واحد المقام ناقص تمنية ناقص خمسطاش على جوج زائد سي كتساوي صفر، يعني هنايا ناقص تسعة وعشرين على جوج زائد سي كتساوي صفر، ومنه سي كتساوي تسعة وعشرين على اثنان. ألوغ دابا عندي نمشي نرجع ونكمل المعادلة ديكارتية ديالي. ألوغ أ بي المعادلة ديكارتية هي جوج إكس ناقص خمسة على جوج إكغيك و سي لقيت لي كانت خاصاني زائد تلاتة وعشرين على جوج كتساوي صفر. بطبيعة الحال أنا نلاحظ أنا نقدر نضرب في جوج كلشي باش ميبقاش ليا أنا كسور. دابا نقدر نكتب عاوتاني هاد المعادلة ديكارتية على شكل أ بي ضربت كلشي في جوج، جوج هنا وجوج هنا وجوج هنا وجوج زيرو تلقى زيرو هي ربعة إكس ضربت هنا في جوج مع جوج بقى ناقص خمسة إكغيك زائد تلاتة وعشرين كتساوي صفر. غير باش نسامبليفيها تبان بدون كسور وصافي. أما هادي
بحال sont équivalents. السؤال اللي بعدو قال لي حدد الوضع النسبي للمستقيمين دلتا و أ بي. باش نقول حدد الوضع النسبي للمستقيم دلتا و أ بي بغا يسولني بطريقة أخرى واش متقاطعين أو لا متوازيين. أول حاجة الوضع النسبي لدلتا و أ بي. كان المعادلة ديال كارتي ديال دلتا شناهي هي؟ ناقص 4x زائد 5y ناقص 1 كتساوي 0. المعادلة ديال كارتي ديال أ بي هي 4x ناقص 5y زائد 23 كتساوي 0. الخاصية اش كتقول ليا اللي خدمنا بها قبيلة؟ عندي معادلتين ديكارتيتين. غنحسب المحددة ديال أ بي أ بخيم بي بخيم. أ ديالي هنايا ناقص 4 5 4 ناقص 5. نحسب هاد الديتيرمينون المحددة ناقص 4 ناقص 5 ناقص 5 في 4 5. إذا شنو غتعطيني هنايا؟ هي 20 ناقص 20 كتساوي 0. بما أن المحددة عطاتني 0 ناقص 4 5 4 ناقص 5 كتساوي 0. إذا دلتا كي غيكونو دلتا و أ بي فإنهما متوازيين وليس متقاطعين. السؤال اللي بعدو حدد جميع البارامتر المستقيم دلتا بخيم مار من نقطة سي 3 ناقص 1 بموازي المستقيم دلتا. رابعا تحديد تمثيل البارامتر. شنو كيخاصني؟ تمثيل بارامتري لمستقيم مثلا دلتا بخيم خاصني جوج الحوايج تا هو نقطة تنتمي بحال المعادلة الديكارتية تنتمي لدلتا بخيم متجهة موجهة لدلتا بخيم. النقطة عطاولي في المعطيات هي سي. النقطة ديجا عندي النقطة هي سي الثلاثيات 3 ناقص 1 خاصني متجهة موجهة لدلتا بخيم. شنو قال لي مازال؟ قال لي أنو دلتا كيوازي دلتا بخيم. حدد تمثيل البارامتر مستقيم دلتا بخيم مار من نقطة والموازي لمستقيم دلتا. دلتا لدينا دلتا بخيم يوازي دلتا من هذا. أنا عندي ها دلتا وها دلتا بخيم توازين. إذا فرضت تعريض أنه عندي متجه الموجهة ديال دلتا هي هادي، كتلاحظوا أنها غتكون من متجه الموجهة ديال مستقيم دلتا بخيم أيضا. يعني أن المتجهة الموجهة لمستقيم دلتا بخيم هي نفسها متجهة موجهة لمستقيم دلتا. بما أن على الديكارتية ديال المستقيم باش خصني نجبد المتجه الموجهة ديال المستقيم دلتا اللي هي متجهة ديال دلتا بخيم صافي وسهلت الخدمة. عندي المعادلة الديكارتية ديال دلتا هي ناقص 4x زائد 5y ناقص 1 كتساوي 0. يعني هنايا شنو المتجه الموجهة؟ هي ناقص بي أ، يعني خصني نجبد أ ونجبد بي. هنايا عندي هي أ وهذه هي بي. أ كتساوي ناقص 4 و بي كتساوي 5، ولكن المتجه الموجهة شنو فيها؟ ناقص بي أ. أ تبقى هي وخاصني ناقص بي اللي كتساوي ناقص 5. ومنه فإن متجهة نسميها مثلا U الثلاثيات ناقص بي أ يعني ناقص 5 ناقص 4 متجهة موجهة لدلتا أي U ناقص 5 ناقص 4
جهة موجهة لدلتا بخيم. يعني قلنا كل متجه موجه لدلتا فين متجه موجه لدلتا آخر لأنهما متوازيان. صافي دابا عندي المعطيات كاملة باش نكتب التمثيل البارامتري. الوغ عندي دلتا بخيم أول حاجة يمر من النقطة سي ذات الحيثيات 3 ناقص 1 وموجه بالمتجهة U الحيثية ديالها ناقص 5 ناقص 4. الوغ الصيغة العامة ديال التمثيل البارامتري ديال أي مستقيم كيفما يكون هي إكس كتساوي x0 زائد أ تي y كتساوي y0 زائد b تي، حيث تي الحقيقي. منين كنجيب هاد x0 y0 الوغ x0 هي x0 y0 هما حداثيتي النقطة اللي كيمر منها، يعني هادي هي x0 وهادي y0، و A و B هما حداثيتي المتجهة موجهة، يعني هادي A وهادي B. صافي دابا بقالي غير التعويض. دونك دلتا بخيم التمثيل البارامتري هو كالآتي: x كتساوي x0 هي 3 و A ناقص 5 تي، y كتساوي y0 هي ناقص 1 b هي ناقص 4 يعني ناقص 4 تي، بحيث تي كتنتمي ل R. فوالا هذا هو التمثيل البارامتري للمستقيم دلتا بخيم المار من سي زائد 3 ناقص 1 والموازي لمستقيم دلتا.